السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وفي احسن الاحوال يا ربي. بعد مده طويلة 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 بزاف ما سجلت لكم اي وصفه ولا فيديو، ما حطيت لكم والو. رجعت لكم من جديد وان شاء الله يكون رجوع ان شاء الله ينال الاستحسان والاعجاب ديالكم. ورجعت وما جيت بيدي خاويين، جبت لكم وصفه ديال la glace اللي غادي تبردوا فيه في هذا الصيف وبزوج اشكال ومكونات اقتصاديه. فبالنسبه للمكونات، ان شاء الله عندي هنايا 500 مليلتر ديال nata para montar او la crème fraîche، وعندي سكر glace. الا عندكم هذاك الحليب المركز يكون احسن، انا صراحة ما كانش عندي فدرت سكر glacé. المهم كناخذوا هذيك la crème تكون باردة في الثلاجه، كنزيدوا عليها الحلاوة على حسب الذوق وكنطلعوا، ما كنطلعوهاش مزيان مزيان بحال الا كنديروا الكاطو، غير كنحاولوا اننا نطلعوها نص طلعه كيف غادي تشوفوا معايا. فصافي، ها هي nata ديالي وجدات. كناخذ هاد القوالب اللي كيتباعوا، راه كتعرفوا انا كنت خديتهم من واحد site par internet، كان بثمن رخيص جدا، صراحة زوينين عمليين، غير الا كان عندكم اكثر احسن كديروا دفعه واحده. فهنايا كناخذ واحد المعلقة وكنعمر هادوك les moules كيف ما موضح عندكم في الفيديو. ذا كسيغ les moules ني تعمري خثن كريمة او la nata مش توالنت كيفي، طريقه سهلة ان شاء الله هذا كنت تعجب. فبالنسبه لهاد le moule راه كما كتشوف كياخذ غير ربعه، فغادي تبقى ليا الكريمة وغادي ندوز ندير معكم واحد la glace واحد اخر ان شاء الله غادي يعجب لكم بزاف وغادي تبردوا فيه في هاد الصيف ان شاء الله يا ربي. صافي، كنعمر هادوك les moules مزيان باش ما يبقاوش فيه الفراغات. عذرا من les moules ني باش وتجمشه هذا يصير خاوي ويتيريبو يتعاود النفس. كندير دائما على شي حاجة باش غادي ندخلها لل congélateur بحال هكذا. صافي، كنخبط داك le moule باش هكذا يخرجوا لي هذوك الفراغات. وكسي غدا انت ديك الشوضي la glace. كناخذ هذوك العويدات راه كيجيو مع هاد les moules، تبارك الله ما عرفتش كتجي فيه شي 100 وحده او لا اكثر. فصافي، كتكون عندهم تما واحد التقيبه صغيرة كتدخلوا من داك البلاصة داك الخشب. وصافي، ها هو la glace ديالنا، ندوزو نديروه في congelador. هنايا هذيك nata اللي تبقات لينا، ان عندي هنايا salsa de turrón، هذه كتباع بحال هكذا، كانت عندي déjà في الثلاجة كيف كتشوفوا راه كتبان مجمده، وغادي ما بغيتش ندوبها باش ما تخسر لياش nata، لحقاش الا دوبتها غادي نستنى حتى تدفى. صافي، درتها بحال هكذا، غادي نخلطها واحد مده ديال 3 دقائق ما واصلاش، لحقاش déjà كانت عندي nata مخدومه. صافي، غادي نديرها في واحد le moule اللي عنده الغطا كيتغطى. صافي، ندوز ونحطها في congelador باش غادي تكونجلا. هنايا خديت هاد الشوكولا، ديروا الشوكولا اللي بغيتو، انا خديت هذاك اللي شفتو معايا، ما بغيت نوري لكم la marque. وكان عنده كاين شي شوكولا واحد اخر اللي فيه هذوك trocitos croquants او لا croustillant crujiente، درتهم فيه وكيعطي هذا. ولا بغيتو زيدوا اللوز concassé او لا اللي كيعجب لكم نتوما. صافي، كنغطسهم في هذاك الكاس اللي فيه شوكولا. من الاحسن الا كان عندكم شي كاس هكذا طويل احسن، انا صراحة هذا اللي عندي يعني غارق شوية وكبير. صافي، كنستمر بحال هاد الطريقة وكنحط على واحد الصينية اللي كتكون مغلفه بسلوفان او لا بورق الطبخ. شوفوا، الصراحة كيجيو زوينين وكتعطيو لوليداتكم شي حاجة اللي كتعرفوا شنو دايرين فيها وكتكون نقية وزوينه. والصراحة والله العظيم ما تسالوا ليا حلوف، الابن ديالي عجب ليه بزاف وحتى الزوج ديالي عجب ليه، لا هذا لا ديال ال turrón، صراحة جاو top du top. نتمنى تجربوهم وينالوا الاستحسان ديالكم وتبردوا بهم في هذا الصيف ان شاء الله. صافي، من بعد ما كندخلهم للثلاجه كيجمدوا. صافي، ومن بعد نقدموا لهم، دابا نقدموه لكم. هذا هو ديال turrón اللي درت معكم. هنا راه كان مازال مجمد، خاصكم normalement تخليوه يدفى شي شويه. صافي، كندير هادوك les boules. الا ما عندكمش هادي ديال المثلجات ديروا غير بالمعلقه، راه غادي تخرجوا نفس الشيء. وصافي، هذا هو الشكل ديالو، صراحة كيجي واعر بهذاك salsa de turrón. الا بغيتو ديروا هذا وما عندكمش salsa de turrón، غير turrón normal غادي تديروه معاه، او لا اللوز كيكون مهرمش مزيان. ومطحون على كيولي بحال praliné، وغادي ديروه بحال هكذا. انا قدمته مع شي شوية ديال la sauce ديال الكراميل. الا عندكم ديروا شوكولا، ديروا le goût اللي بغيتو، اللي كيعجب لكم الذوق ديالكم، وكنقدموه بالصحة والراحة ان شاء الله. ودابا ما تبقى ليا الا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. ما تنساوناش بالتعاليق ديالكم الزوينة والمشاركة ديالكم، شاركوه مع الاحباب والاصدقاء باش يوصل للجميع وتبردوا في هذا الصيف. ودابا ما تبقى ليا الا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامه، الى وصفه جديدة ان شاء الله وفيديو جديد. وما تنساوناش ب les likes ديالكم باش هكذا تشجعونا ان شاء الله. مع السلامه، bye bye.